بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. ما تنساوش دعمونا خوتي بالاشتراك وال j'aime للفيديو، واللي راح يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليقات وانا راح نديرها في الفيديوهات الجايين. بلا ما نطول عليكم خوتي، خلونا نبداو. كما راكم تشوفوا، راني جبت لكم بيجو 208 Access année 2013، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 171 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، radar de recul، direction assistée، feux jour، vitres électriques. مولاها قالك السيارة نقية بزاف، ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture. سوموه 105. السيارة راهي ولاية البوليدة. رقم الهاتف 0550434414. أرقام الهواتف راح تلقاهم في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ثاني خوتي، عندنا Chevrolet Cruze année 2010، moteur essence 1.6، 16 valves، 113 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 149 ألف. مولاها قالك la tôle مليحة، الموتور مليح، ما يسخن ما ينقص. طل فيها 85 مليون، négociable، فيها مساعدة قالكم. السيارة راهي ولاية سطيف من العلمة بالضبط. رقم الهاتف 0778967344. عندنا Suzuki Maruti 800 année 2012، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 168 ألف، couleur noire. مولاها قالك فيها زوج بيبان محطوطين côté passager. الموتور قالك مليح. سومه 56 مليون. السيارة راهي ولاية وهران. رقم الهاتف 0668316851. مازلنا في les affaires خاوتي. اللي مازال مشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبطلناش j'aime يخبطلنا j'aime للفيديو. كيما راكم تشوفوا، راني جبت لكم Hyundai Eon année 2013، moteur essence 1.0، 62 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche، la toute option. مولاها قالك فيها la clim و كاميرا خلفية، فيها capot، pare-chocs محطوطين. سومها 88 مليون وماهيش بعيدة بزاف. السيارة راهي ولاية شلف. رقم الهاتف 0541500006. نروحو لسيارة الزوالي واحد أخرى، Renault Mégane un 98، moteur diesel 1.9، 65 chevaux، la boîte manuelle bien sûr. مولاها قالك سوموني 49 مليون ونص وماهيش بعيدة بزاف. السيارة راهي ولاية Alger. رقم الهاتف 0797033539. نروحو ل Renault Kangoo année 98، moteur diesel 1.9، la boîte manuelle، couleur blanche. سيارة تاع الزوالي اللي حاب يخدم. سموه 45 مليون. السيارة راهي ولاية تلمسان. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0665520131. Peugeot 307 année 2002، moteur diesel 1.4 HDI، 70 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 350 ألف، couleur gris. مولاها قالك فيها turbo supprimé، la tôle مليحة، الموتور 8/10. طاو فيها 42 مليون، prix fixe آخر كلمة. السيارة راهي ولاية المسيلة. رقم الهاتف 0666080305. نروحو ل Fiat Punto année 2000، moteur essence 1.1، 55 chevaux، la boîte manuelle. مولاها طال فيها 38 مليون، négociable، فيها مساعدة. السيارة راهي ولاية تيبازا من القليعة بالضبط. رقم الهاتف 0771045209. خوتي، اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبطش j'aime للفيديو يخبط لنا j'aime ويفعل الجرس باش يلحقوا له الفيديوهات هو الاول. واللي راه يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في التعليق ولا يتواصل معنا على الانستغرام او على الفيسبوك. الروابط راح تلقاهم في صندوق الوصف اسفل الفيديو. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. خوتي خواتاتي، تهلاو في روحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.